سوق زاهي اليوم، مليان ناس وبضاعة. صحيح، التوابل والخضروات طازة بزاف، الناس فرحانين، اجواء حيوية. نعم، السوق ناجح. السوق زوين اليوم، بزاف ديال الناس. نعم، والخضرة طازة. شوف هاد الليمون والتوابل كذلك، راح الناس كاملة كتسوق، السوق ناشط. يا سلام على الاجواء هنا في المغرب، كل شيء موجود، الله يبارك. الكيلو بكم هذا اللحم؟ 80 درهم الكيلو، طازة اليوم. غير 70، 77 ونعطيك قطعه زياده. صافي، هذه دابا نجيبها لك. عطينا جوج كيسان. ايه، جوج كيسان، واخا، جايين. تفضلوا، زوينين. ما شاء الله، هذا المسجد جميل جدا، تبارك الله، ما شاء الله.